متابعي قناة Guide Visa، أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا جديد مواعيد BLS الدار البيضاء لهذا اليوم 28/4/2024. كما كتلاحظوا على الشاشة، حنا في كازا 1، مواعيد هي شهر ماي. هو التوقيت موجود، هو دابا راه 10:28. التوقيت موجود، اي توقيت بغينا نديروه. متابعين الاعزاء، فيما يخص كازا 2 تا هو راه متوفر كما كتلاحظوا. ها هو كازا 2، ها هو التوقيت تا هو راه كاين. نديروها 12، 12:30. هنايا 9:05 نديرو هادي باش كنعاودو، كيبقى يدور تا. المهم خاصك دير التوقيت وتدخل في les opérations. انا حيت ما عنديش الغرض بهذا ما كندخلش. ها هو راه كاين التوقيت تا هو موجودين، كازا 2 تا هو موجود. انا ما غندخلش نكمل les opérations لي باقين، ما عنديش الغرض بهذا ال rendez-vous. هو اخطر rendez-vous تيبغي شويه الخاطر، دير وتعاود ودير وتعاود، دخل واخا يخرجك تعاود تدخل. وكنصح احسن محرك البحث هو جوجل ايدج، هادي تنقولها ديما في les vidéos ديالي. جوجل ايدج تيساعدك شي شويه، فيه واحد الميزات مزيانين. ايوا لا بقى لنا شي وقت غادي ندخلو نشوفو، لا بقاو شي مواعيد غادي ندخلو نشوفو ليكم. كازا 3 المواعيد موجودين، خاص غير الصبر وصافي. ما بغيتش ندخل ندير les opérations الاخرين، وبالاستطاعه ديالي باش نحجز الموعد. هادشي اللي كاين الاخوان، دمتم بخير والى اللقاء في فيديو اخر. اخوان اللي مازال ما اشتركش يشترك معنا في القناه فضلا وليس امرا. وانتم باش نعاود نكرر قبل من نختم هذا الفيديو على المواعيد ديال كازا 2 فين واصلين. المواعيد موجوده، تاخذهم على خاطرك بكل صراحه. غنحيدو علينا شويه التوتر وتبقى تقلب بكل اريحيه وفي خاطرك، راه يمكن لك تحجز الموعد. الى هنا ينتهي هذا الفيديو، دمتم بخير والى اللقاء في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.